السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان الأخوات، بعد أول حاجة نبدأ بها بالصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. صلوا عليه وسلموا تسليما. هذا الفيديو خاص بالإخوان اللي عندهم أرض في الشياع ولا اللي ناويين يشريو في الشياع. خصكم تعرفوا بعد واحد الحاجة، هي أنه كاين أكثر من 60% ديال النزاعات اللي كاينين على العقار دابا في المحاكم عندهم علاقة بالشياع وبالورث. كاينين شي خوت الله يهديهم، يسمح ليهم، كيكبروا كرشهم، كيبغيو يكوشوا على كلشي، كتلقى حاقر خو كيستغل في الورث، وكتلقاه هو كيلحق خواتاتو، ونهار مثلا تقول ليه اجي نقسموا داك الشيء ولا سميتو كيشوفك بحال شي عدو كيقطعك. اول حاجه بعدا نبدا بها نشرح للناس اللي ما عارفينش بعدا وشنو هو الشياع. الشياع هو يكون عندك واحد النسبة في واحد العقار، بحال أرض فلاحية، بحال بقعة، عمارة، شقة، منزل، المهم بصفة عامة هي عقار كيكون ماشي ديالك بوحدك في التيتر. يعني مثلًا إلا كانت حنا ناخدو المثال ديال أرض فلاحية محفظة، كتمشي كتخرّج مثلًا التيتر، يعني الشهادة ديال الملكية. كتلقى فيها الملاك، يعني إلا قريتيها مزيان كاين واحد البلاصة خاصة بالملاك كتلقى فيها ماشي غير أنت اللي كاينين حتى خوتك وخواتك، كتسمى نتايا في هاد الحالة هادي مالك على الشياع. يعني عندك كتسال في واحد البلاد، يعني اللي وارثها، عندك واحد النسبة فيها. حنا ناخدو مثلًا إلا كنتو 3 الدراري مثلًا، عندك واحد الثلث فيها، ولكن ما مقسوماش، يعني الأرض ما مقسوماش، باقي ما كايناش حدود رسمية ديال كل واحد. كيف قلت لكم 6 د الهكتارات اللي باقي ما مقسوماش، يعني كتشوف ما كاينش شي حد رسمي ديال كل واحد. مثلًا غنقول لك أودي راه أنت الأرض ديالك اللي جاية على الطريق، وخوك مثلًا هذه اللي كاينة في الوسط، والآخر مثلًا اللي كاينة في الطرف. يعني ما كاينش هاد الشيء، القسمة الرسمية باقي ما دارتش، باقي كتحسب نتايا مالك على الشياع. هذا هو الشياع بصفة عامة. ولكن المهم نعطي واحد المثال آخر ديال أنه مثلًا كيف قلت لكم، كاينين 3 د الخوت عندهم هاد 6 د الكطاري وارثينها. كيجي واحد مثلًا قبل ما يقسموا، ما كاينش تقسيم رسمي، هو مالك على الشياع وكيمشي يبيع النسبة ديالو، يبيع النسبة ديالو لواحد جارو، ولا المهم باعها هذاك السيد اللي غيشري هاد النسبة هادي. راه ما كيشريش واحد القسمة محددة، يعني غيجي غيقول ليه راه أنت مثلًا غتاخد هاد البلاصة اللي كاينة مثلًا في جنب الطريق، ولا هاد البلاصة اللي من جهة جو سي با مثلًا من جهة الغابة، الجهة الفوقانية اللي فيها البير، اللي فيها هادي. هاد الشي راه ما كاينش في القانون. يعني منين كتدخل نتايا كتشري هاد النسبة هادي ديال هداك السيد اللي باغي يبيع، كتشريها في الشياع. أنت كتحسب أنك شاري في الشياع. بطبيعة الحال أنه القانون المغربي كيضمن لك حقك، ولكن هاد الشي فيه مشاكل بزاف. حيت أنتيا مثلًا ناخدو هاد المثال ديال هداك السيد اللي شاري مثلًا، دوز حياته كاملة كيجمّع وكيتضارب على أساس يشريو مثلًا نقولوا واحد 2 كطارات، باش يستغلّهم، باش يدير شي مشروع فلاحي، وفي التالي كيصدق أنه كيلقى راسو في الشياع. ما يقد يدير حتى حاجة بلا الموافقة ديال الشركاء كاملين، يعني بلا الموافقة ديال الآخرين. أنت واحد دابا شريتي في الشياع، كتلقى راسك، يعني القانون المغربي كيقول لك ما من حقكش أنه تصرّف في واحد النسبة اللي ما مقسماش بصفة رسمية. يعني نتايا راه فعلًا كتسال واحد النسبة ديال الثلث شريتيها على هذاك السيد اللي باع لك، ولكن ما كاينينش حدود رسمية. أنت ما عندك لا كروكي لا والو، ما تقد لا دير بير، ما تقد لا مثلًا دير كوري، ما تقد دير فيها والو. ها هي الأرض عندك، ولكن بحال اللي ما عندكش، بحال اللي ما تقدش تستغلها، يعني بلا الموافقة ديال الآخرين. المهم في القانون المغربي كيعطيك 2 ديال الحلول
اللي تقد ديرهم باش تخرج من الشيّاع. ولكن قبل ما نهضروا على هاد الحلول بغيت نركّز على شي أخطاء كيداروا كيزيدوا يكبّروا هاد المشاكل هادو، بحال مثلًا الخطأ الأول كتمشي كتبني في واحد أرض مشتركة، يعني ماشي ديالك بوحدك. ها أنت مثلًا مشيتي درتي فيها بنيتي واحد 2ème étage والّا واحد premier خسرتي فيها فلوسك، بلا شي اتفاق مكتوب بلا ما كاين والو، يعني ما خديتيش يعني غير بنيتي، مشيتي غير بنيتي، خسرتي فلوسك، القانون ما كيضمنلكش هاداك الشي اللي خسرتي. يعني حيت أنت أصلًا باني في واحد البلاد مشتركة باقي ما مقسوماش. الخطأ الثاني اللي كيدار هي أنه كيجي واحد السيد هذاك اللي غيبيع لك مثلًا كيقول لك أودي هاد الجهة هادي هي اللي ديالي، يعني هي غيكون شاد مثلًا واحد الجهة اللي فيها البير والّا جاية على الطريق، كيقول لك أودي هذه هي البلاصة اللي كنبيع لك وأنت كتشري على الشيّاع، أنت ما عارفش ديك الساعة وكتشري سحب لك هذيك هي البلاصة اللي غيعطيها لك مثلًا اللي غتاخدها، يعني اللي غتستغلها، اللي غدير فيها المشاريع ديالك، اللي غتسكن فيها هاد الشي راه ما كاينش، يعني هذا راه خطأ كيدار بزاف. ولا الخطأ الثالث ديال الثقة الزايدة كيف كنقولوا بين الورثة ولا بين هادوك الناس اللي شاريين في الشياع. المهم أغلبية كنهضر على الورثة حيت كيقول لك حنا خوت غنتفاهموا، ولكن راكم عارفين شنو كاين دابا الوقت بدلات الله يستر تزيد واحد شوية كيوقعوا مشاكل كتصدق شد ليا نقطع لك بين الخوت، المهم هذا هو الخطأ الثالث. وكاين الخطأ الرابع اللي هو ديال هذاك الشيء كيطول. أنتم مثلًا ناخذوا المثال ديال هاد السيد خلّى 3 د الولاد توفى، خلّى 6 د الكطارات، وليو باش يقسموا داك الشي ويحيدوا عليهم هاديك صداع الراس، كيطوّلوا داك الشي، كيبداو يستغلوا داك الشي en commun يعني ما كيقسموا ما والو، هذاك الشي منين كيطوّل بزاف كيكثروا فيه النزاعات، يقدّوا يزيدوا في الورثة مثلًا إلا مات واحد السيد غيبقاو ولادو وهذاك الشيء كيولي واحد الملف معقّد بزاف. ودابا نرجع بكم للحلول اللي هضرت عليهم، كيف قلت لكم كاينين 2 حلول. الحل الأول هي القسمة بالتراضي، بالعربية هي أنه شي واحد غيكون بعقله هو اللي ياخذ هذه المبادرة هذه، غتمشي مثلًا تهضر مع خوتك تجمعهم، أصلًا راه فيها الأجر قبل كل شيء. تجمع جميع الشركاء إلى مثلًا شي واحد من خوتك باع لشي واحد مثلًا كيف كنقولوا براني، حتى هذاك السيد خصو يكون حاضر، تتفقوا تشوفوا شي توبوغراف يجي يقسم ليكم العقار، يقسم داك الشي ويدير ليكم القرعة، واللي جات فيه شي حاجة الله يسخّر كتمشيو تسجلوا داك الشي في المحافظة، وكل واحد كياخد واحد الرسم العقاري، يعني البلان كاداسترال ديالو. والنتيجة هي أنه كيكون كل واحد صافي عارف الحدود ديالو، عنده الرسم العقاري ديالو، يعني صافي ديك الساعة تقد تستغل، تقد تبيع، تقد دير أي حاجة بصفة قانونية بطريقة قانونية ما كاينش اللي غيحبسك. دابا شنو غنديرو نفترضوا أن هادوك اللي معاك ما بغاوش يقسموا. كاينين نماذج بزاف، وكيف قلت لكم راه كاين الأغلبية راه ما كاين شي واحد كيكون كيستغل فهمتيني ومولف داك الشي والله يهديهم كيكون مولف داك الشي ما كيبغيش يقسم مع خوتو وكيبقى يجرجرهم ما كيبغيش يقسم حتى كيوصل لواحد الوقيته صافي راه تحدوا ليه هادوك اللي معاه هادوك خوتو صافي ما لقاوش معاه شي حل سلمي. ديك الساعة راه كاين الحل الثاني هي كتسمى القسمة القضائية. وشنو معنيت هذه القسمة القضائية؟ هي أنك كتقدّم واحد الدعوة للمحكمة، كدير واحد الدعوة للمحكمة، كتطلب كدير واحد الطلب إنهاء حالة الشيّاع، أنا سيدي ما بقيتش باغي نبقى في الشيّاع، وهذه نقطة مهمة، حيت القانون المغربي كيشوف أي شريك، يعني أي واحد عنده حقّه مثلًا في واحد الملك يعني كيف كنقولوا الملك على الشيّاع،
عنده الحق يطلب الخروج، يدير الخروج من الشيع، يعني يدير طلب ديال الخروج من الشيع، يخرج أنا ما بقيتش بغيت نبقى في الشيع، هذه هو المعنى ديالو. يعني ماشي بالضرورة كلشي يعني هادوك اللي معاك في الشيع يوافقوا، أنت راه كدير طلب بوحدك، يعني غير نتا إلا بغيتي تقسم وتخرج من الشيع كتمشي دير طلب للمحكمة إلا ما بغاوش خوتك، والمحكمة ديك الساعة راه كتعيّن واحد الخبير ولا مهندس توبوغرافي باش يجي يشوف بعدا واش العقار قابل للقسمة. إلا كانت القسمة ممكنة صافي كيدار تقسيم العقار بينكم. إلا كانت القسمة في حالة أنه إلا كانت القسمة غتضر بالعقار، يعني بحال مثلًا واحد الطريق كانت جاية في العقار غتضيع، ولا نقولوا واحد المساحات غتصغر بزاف قل من الهكتار، مع القانون الجديد كيقول لك أودي راه ما خصكش تقسم قل من هكتار، سيرتو إلا جيتي تبني فيها، المهم المساحات القانونية اللي تقد تبني فيهم حاليًا. مثلًا حنا ديما كناخدو المثال ديال الأرض الفلاحية، كيقول لك حاليًا ما تقدش مثلًا تبني في واحد المساحة اللي قل من هكتار. هذا هو القانون الجديد على حساب باش يحافظوا على الأراضي الفلاحية، باش ما يوليوش قطع صغيرة غير قابلة للاستغلال، وما كتكونش صالحة باش الفلاحة مثلًا يديروا فيها دي projets agricoles وداك الشيء. إلا ما كانش في هاد الحالة، إلا ما كانش العقار، يعني العقار ما صالش للتقسيم، في هاد الحالة هادي المحكمة كتآمر ببيع العقار في المزاد العلني. بزاف ديال الناس كيوصلوا لهاد الشيء. صراحةً صعيبة سيرتو إلا كانت شي دويرة مثلًا، ولا شي حاجة كتشم فيها ريحة الوالدين، يعني فيها الذكريات ديال الطفولة كبرتي فيها وسميتو، حتى كتلقى مثلًا هاديك الدار ولا هاديك سميتو هاديك البلاصة كتباع في المزاد العلني، والطامة الكبرى هي هادوك الشركا، ولا هادوك اللي عندهم الحق فيهم، اللي عنده، يعني كنهضروا على الولاد في هاد الحالة هادي، كتلقاهم حتى واحد ما عنده الإمكانيات باش يشريها، باش يحافظ عليها، يعني يحافظ على واحد الحاجة اللي ديال والديه ولا ديال الوالدة ديالو. صراحةً صعيبة بزاف، وهاد النقطة هادي بزاف ديال الناس ما عارفينهاش، وخصكم ديروها في بالكم. يعني منين كيوصل الملف للمحكمة، إلا كانت الأرض غير قابلة للتقسيم، ديك الساعة راه كدوزوها سميتو للمزاد، كتباع في المزاد العلني وكيتقسم الثمن ديالها، يعني الثمن باش تباعت كتقسم على هادوك الشركة، هادوك الورثة كيف كنقولوا. وكيلقاو راسهم المهم الواحد أمام أمر الواقع، ما عنده ما يدير ديك الساعة، راه صافي سي ترو طار، حيت ما بغى خوتو مثلًا ما بغاوش الحل السلمي. نتوما وصلتوا للمحكمة، كتلقى راسك مثلًا كتبيع الذكريات ديالك، كتبيع واحد الحاجة عندها قيمة معنوية قبل ما تكون عندها قيمة مادية، سميتو في المزاد العلني. صراحةً الإخوان والأخوات باش نكونوا واضحين، الشياع ممكن يكون حل مؤقت، ولكن منين كيطول بزاف كيولي مصدر غير المشاكل وديال النزاعات. اللي كاين دابا حاليًا في الشياع، المهم راه كيف قلت لكم كاينين جوج حلول. أنا بعدا صراحةً أفضل حل عندي هي الواحد يبقاو خوت، يمشيو للحل السلمي، بلا ما توصلوا لهذاك التجرجير قدام المحاكم وسميتو وديروا الضحك فيكم. وهذا الشيء اللي كاين في هذا الفيديو، اللهم يسر، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.